بخيركم يا جماعه، عاملين ايه اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير. انا في اول كل فيديو لازم عليا ان انا اشكركم على تعليقاتكم وعلى دعمكم لقناتي وعلى كل الكلام الجميل اللي انتم بتكتبوا لي في التعليقات. بجد بشكر كل واحد فيكم كتب لي كلمه حلوه على فيديو شافه لي، ويا رب دايما تفضل المحبه بينا، ويا رب دايما تفضلوا تشاركوني بكلامكم الحلو وبتعليقاتكم الجميله على كل فيديو انا بعمله، لان هو ده اللي بيشجعني ان انا دايما استمر واعمل فيديوهات. اكتر من الارهاب يا اخي، انا في الارهاب ما اقدرش اكون موضوعي، والدم بتاع الجزائريين يسيل، حابين نسكت اليوم ونكون موضوعي، والدعم بتاع الجزائريين يتسرقوا. والله لا عندك الحق. ها ناس كانوا عايشين في بارت ما رجعوا دي فيلا. انا نتكلم على الموضوعيه فقط. ما كانش موضوعيه. خلاص. لا با دو اوبجيكتيفيتي سي. سي اون غار. C'est une guerre. L'objectivité, c'est que vous êtes en train d'informer un public. Il faut. Je suis pas avoir. En train d'informer, êtes, monsieur. Nous sommes en train de débattre. Vous êtes en train d'informer. Questions. Vous êtes en train de défendre un corps. Je défends. Je suis désolé. Si. Ma présence ici. Je porte mon vieux. Je m'emporte. Moi, je m'emporte. Vous êtes là où mais vous êtes sérieux quoi? Non, mais il y a des institutions qui font leur travail. Ils ont ouvert un tartak, ya Mohamed. Tu as parlé à la cour moudoui. Écoutez, monsieur. Qu'est-ce que le moudoui? Je suis en train de faire des affaires. دوك الطابله كاع تكسرها فوري خلي تتكسر الطابله، الطابله تتكسر تتسقم، الجزائر تكسرت واحد ما يسقمها، الطابله تتكسر تتسقم، الجزائر تكسرت واحد ما يسقمها. ندافع على موضوعيه، انا ندافع على الجزائر. مين عندك الجزائر؟ اسمعني اسمعني، بابا مات على هذه البلاد، خويا مات على هذه البلاد، والجزائريين كل ضيعوا عائلتهم على هذه البلاد. انا اليوم راني ندافع عليها. شوف نقول لك يا اخي، واذا طردتك انا رفد السلاح ضد الناس اللي وخذوا البلاد. انا نقول لك هاك نقولها كلها وزيد هضر لي على موضوعيه، رانا في سيكوت لك. الفيديو اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، لو اول مره تشوفوني يا ريت تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناه وتكتبوا لي تعليق محفز يشجعني. السلام عليكم.